السلام عليكم ورحمة الله وبركاته متابعينا الأعزاء، إن شاء الله تكونوا بخير وبصحة وسلامة. ينطلق جهاز جديد من بوكو للسوق العراقي بالإضافة إلى فئة البوكو اكس. كان مقطعنا السابق، فالرابط راح تلقونه بالوصف لجهازين قويات، الاكس 6 والاكس 6 برو. اليوم تطلق لنا جهاز البوكو ام 6 برو اللي أحسه أكثر جهاز متكامل بالفئة الاقتصادية، فخليكم ويا المقطع، إن شاء الله راح تستفادون. طبعا الجهاز راح يجي بسماكة 8 ملم ووزن 179 جرام، والجهاز راح يكون مقاوم لرذاذ الماء والغبار بمعيار الاي بي 54. من ناحية الشاشة، فهنا راح تجيك شاشة خط أول بالفئة السعرية، AMOLED 120 هرتز، إنارتها توصل ل 1300 شمعة، وحجمها 667 إنش، ودقتها ال Full HD Plus، وعليها طبقة حماية Gorilla Glass من الجيل الخامس. هذا يعتبر شيء ممتاز. بالإضافة إلى ذلك، الجهاز راح يجيك بنظام الأندرويد 13، واجهة المي يو اي 14، ومباشرة بعد فترة قصيرة من الاستخدام راح يجيك تحديث اندرويد 14، واجهة ال HyperOS الجديدة، والجهاز راح يكون مدعوم بتحديثات 3 سنوات رئيسية و4 سنوات أمنية. من ناحية المعالج، فراح يجي بمعالج الميدياتيك الهيليو جي 99 الترا، ويعتبر من افضل، اذا ما نقول هو افضل معالج بهاي الفئة. راح يعطيك اداء ممتاز بالالعاب، يتراوح بين ال 60 و 90 frame في اغلب الالعاب. كذلك الجهاز راح يجي بنسخة رام 8 مع مساحة 256 جيجا بايت، ورام 12 مع مساحة 512 جيجا بايت، وهاي ارقام قوية جدا للذواكر والرامات، قليل ما نشوفها بهاي الفئة. من ناحية الكاميرات، راح تحصل كاميرا رئيسية هي الأقوى بالفئة، 64 ميجا بكسل، فتحتها 1.8، وراح تعطيك تثبيت بصري OIS، وهذا من النوادر بهاي الفئة السعرية. عندك كاميرا ultra wide 8 ميجا بكسل، وكاميرا macro 2 ميجا بكسل، يصور لك 1080 مع 60 إطار بالثانية، بالإضافة إلى التثبيت الإلكتروني. كاميرا أمامية 16 ميجا بكسل، وأيضا يصور لك 1080 مع 60 إطار بالثانية، وسماعات stereo speaker. وأيضا الجهاز راح يكون داعم للبصمة أسفل الشاشة، وهذا أيضا من الأشياء الممتازة بهاي الفئة. وعندك بطارية عملاقة 5000 ملي أمبير مع شاحن سريع 67 واط. فإجمالي أنت تشوف شاشة قوية جدا، كاميرات ممتازة، معالج يعتبر من الأفضل بالفئة، وشاحن سريع، وبطارية عملاقة، فيعتبر تركيبة ممتازة. وإذا ننتقل للأسعار، فالجهاز راح يجيك بنسخة 8 مع 256 جيجا بايت بسعر 273 ألف دينار عراقي، ونسخة 12 مع 512 جيجا بايت راح تكون بسعر 335 ألف دينار عراقي. ويجي بألوان هي البنفسجي والأزرق والأسود. تصميم ممتاز، جهاز راقي أنا أشوفه بالفئة. اعطونا رأيكم بالتعليقات، لا تنسوا اللايك والاشتراك، تفعيل زر الجرس. نلتقي فيديو قادم.